سأسألك عن هذه المعلومات. كنت صرحت معي البارحة بأنك عائد إلى تونس، نريد أن نفهم أكثر التفاصيل عن هذه العودة، لكن نأخذ فاصل، نشاهد هذا التصريح ونعلق فيما بعد. تابعوا معنا. ما عادش تخافوا انتوا روحوا، ما عادش تخافوا من حد، اتحررنا. الشعب التونسي حر، الشعب التونسي ما يموتش، الشعب التونسي العظيم. تحيا تونس الحرة، المجد الشهداء، الحرية للتواسة. يا تواسة يا مهاجرين، يا تواسة يا اللي شديتوا الحبوسات، يا تواسة يا اللي عذبوكم، يا تواسة يا اللي قهروكم، يا تواسة يا اللي غبنوكم، يا تواسة يا اللي سرقوكم. اتنفسوا الحرية. شعب تونس اهدالنا الحرية. يحيا شعب تونس، تحيا تونس العظيمة، تحيا الحرية، المجد للشهداء. يا تواسة ما عادش خوف، المجرم هرب، المجرم هرب، بن عليه هرب، بن عليه هرب من الشعب التونسي، بن عليه هرب، بن عليه هرب، بن عليه هرب، بن عليه هرب، المجرم هرب، السارق هرب، السفاح القاتل هرب، هرب، هرب من ليبيا، والشعب هو اللي يحكم. المجد للشعب، المجد للشهداء، العظمة لتونس والبقاء للشعب التونسي. يا شعبنا يا عظيم، يا شعبنا يا كبير، يا شعبنا يا اللي عطيت الغالي، يا شعبنا يا اللي عطيت ولادك، يا شعبنا يا اللي عطيت فرقتك باتك، يا شعبنا يا باهي، يا شعبنا يا سمح، يا شعبنا يا عظيم. رانا تحررنا وبن عليه هرب، راهو بن عليه هرب، هرب بن عليه هرب، بن عليه هرب، بن عليه هرب. تونس من غير بن عليه، بن عليه المجرم هرب، بن عليه المجرم اتلحى، الشعب التونسي نحى بن عليه، الشعب التونسي نحى بن عليه. وانا تو في لافينير. يحيا الشعب، تحيا الحرية، تحيا تونس الحرة، يحيا شعبنا العظيم والمجد للشهداء. راهو دمكم ما مشاش، ما مشاش خسارة، دمكم ما مشاش خسارة. بدون تعليق. الشيخ راس، ربما هذا الصوت صوت كل تونسي، فعلا صوت كل تونسي. ربما يعني هذا الاحتقان اللي كان يعبر عليه المواطن التونسي، ملايين من التوانسة. لم يكن لديها المعلومات. يعني بن علي لما قال انه غموا علي، ما كنتش عارف انه في هذا القمع، وما كنتش عارف انه في هذه المشاكل في البلاد، وانه فجأة نفطن بعد 23 سنة من الحكم الاستبدادي. ماذا نقول لهذا الرجل وهو متواجد الآن في جدة؟ هذا رجل بلا قلب، خشمة، وسفاح، مجرم.